بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الأعزاء، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اليوم جيناكم بوصفة جديدة وهي المشبك السوري. نحتاج لهذه الوصفة كوب ونص سميد، الكاسة بنعاير فيها السميد، بنعاير فيها كل المقادير. كاسة طحين، معلقة صغيرة بيكنج بودر، رشة ملح. بنضيف لهم 3/4 كاسة مية والربع بنكمله حليب. عليكم بهذا الشكل نخلطهم مع بعض. بنضيف هلقيت علبة الزبادي مع بعض منيح. بعد ما ضفنا لهم الزبادي بنتركها ترتاح لمدة نص ساعة، بنرجع لكم إن شاء الله. أثناء خمرة العجينة إحنا كنا بنجهز في القطر اللي هو عبارة عن 3 كاسات سكر، كاس ونص مية. بعد ما يغلي أول غلوة بنضيف له معلقة عصير ليمون. رجعنا لكم بعد ما خمرت العجينة. طبعا هلقيت الزيت حيكون حامي والقطر حيكون بارد لازم. هلقيت بدنا نشكل مع بعض العجينة. بنجيب قمع للكريمة زي ما انتم شايفين. زي ما انتم شايفين حطينا العجينة في قمع الكريمة. هذا القمع استخدمناه 1 مل. بكون الزيت حامي بهذا الشكل. نشكل زي ما انتم شايفين بنحمرها على الشكتين. طبعا في هالحالة بيكون القطر بارد. هيك هي ان شاء الله تحمرت، بنحطها في القطر البارد. وهيك متابعينا الأعزاء أصبح عندنا المشبك جاهز. ممكن تزينوه فستق حلبي أو جوز هند حسب ما بدكم. جربوها تعجبكم كتير، في هيك وقت شتوي بده إشي حلو.